السلام عليكم ورحمة الله، تحية لجميع المتابعين، حياكم الله أينما كنتم وارتحلتم. غادي نسمعوا هذا الأخ هذا الجزائري اش غادي يقول، وعاد للحديث بقية. على بركة الله، like، message، partage. تحية لجميع الإخوان. سير أخويا. الخوت كراكم دايرين، عيدكم مبارك سعيد خوتنا المغاربة والشعب المغربي الطيب والخلوق، وما شاء الله عليهم وتبارك الله عليهم، وما شفنا منهم غير خير، وان شاء الله باذن الله تبقى هذه الى 100 عام ويعيدوا 100 عام ان شاء الله باذن الله، وعيدكم مبارك سعيد. دروك جينا نهضروا على واحد الاشكال، حنا ما عندنا لا حولي لا ما، الناس ما عيدتش، الناس غارقه. والبارح جبرهم دايرين حصة على من على لقجع. سمعوا هاد بنادم، هادو الناس هادو اللي دايرين حصة على لقجع، والقجع راه يتامر علينا. سمعوا خوتي وغادي نكملوا، غادي نعطيهم اليوم العصير على ماشي غير في كاس كبير غارة. اسمع. هذا اشكال الامور الخارجيه. الامور الخارجيه، اسمع. ما كملتش في الداخليه، كانت واحد السنه. ما لازمكم. انا اللي حبيت نقول لك انه لماذا كي راح زميز aussi ما صوتش، والاصوات باش نتبعوا برك les statistiques، الاصوات زادت. غادي نتكلم على كان من المقربين من الحاج. تكلم، اسمعوا واش غادي يقول هذا البنادم. شوف، je précise، انا je dis ce qu'avait dit عمر بهلول pour dire بلي le problème était الناس. انا نقول حاج محمد روراوه aussi، je connais les prises de position تاعو فيما يخص الانسان هذا اللي كان انه كان في اروقة الكاف كان يتهم في شخصين، ولذا انه في الوقت في لحظة من اللحظات انه كي جا يصافحوا ما حبش يصافحوا. هذه الحادثة هذه معروفة عند الجميع. انا لا اتهم الحاج محمد روراوه واكن له كل الاحترام، وعملت معاه وخدمت معاه. يا ودي هضرنا، كان شي حواله ولا كان شي ما ولا كان شي. انا نقول لك في الممارسات هنا الداخليه. هضروا لنا على واحد الحوايج يولوا غير القديم، عايشين غير القديم، الناس زادت قدام وراهم تطور. الناس تعاون بعضها البعض، ما تقدرش تكون قوي في الخارج، مستحيل انك تكون على مستوى الكاف تكون على مستوى الخارجي. احنا عندنا عدو لدود، لا يريد للجزائر ان تظهر لا رياضيا ولا حتى مجال. نسميه هو رئيس لقجع، رئيس الذي كان ما رضاش يقول الجامعة الملكية. ياتي بكاس قهوة لمحمد ويقول مقابلته. هذا بنادم هذا راه ديال الشروق، انتم راكم عارفين يعني. شوف الهضرة كي دايره، كان ياتي بالقهوة وتقول انت كان معاهم مريحين، يتهموا في عباد الله. يا اخو نقسم لكم بالله، نقسم لكم بالله ما هضروا لا حول اللي غالي والناس ما عيدت، ما هضروا على المال ما كاينش باش يغسلوا العياد والحواله ما كاينش، ما هضروا على حتى حاجة. البارح حصة هذه في قناة رسمية، يعني حصة غير على حساب القجع والامور الخارجية، ما عندهمش يعني ما كانش، معناها ما كانش على من يهضر. الرياضة كملات، الناس كملات البطولات، داو البطولات وكملوا، هذو مازالوا مساكين موسوسين يهضروا غير على القجع. موسوسهم القجع هو سببنا حنا في الحواله غلاو، القجع هو سببنا في الماء تقطع، القجع هو سببنا حنا في المعيشة غلات، القجع هو سببنا في اي حاجة، القجع هذا سببنا في اي حاجة. يعني شوف الكلاخ اللي راه يكلخوا فيه الشعب. يا ودي هضر لي انايا واش كاين، واش كاين شي حولي، واش كاين شي هذيك، وهضر لي التفيش ديالك خاوي والكذب ديالكم اللي الناس كاع ولا تضحك علينا. زيد كمل زيد. ما قلنا والو، هو اللي قال. المشكلة ماشي ديال، المشكلة ديال هاد الناس هادو مراض بالمغرب كرويا، العواشر هادي والعيد والناس تأزمت والناس وانتم باقيين شادين في هاد القجع الكولاسه التخربيق هذا. المهم ما قلت والو، راه السي جواد اللي قال، وشاهد شاهد من اهلها. السلام عليكم ورحمة الله، تحية لجميع المتابعين.